السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، تحياتي لكم كبيرة، تحية كبيرة من الله الله. غادي نجيبو الربح. كي داير الخوت؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. طلعنا فوق هاد السطح ديال الدار هادي باش نقي هاد اللعيبة، هاد الشرجم هذا هنايا. جينا هنايا حجة وزيارة، نقيو هاد البلاصة هادي ونيت نهضروا على هاد الديور هادو وعلى هاد القنت هذا، كيفاش ال plan ديالو. كما كتشوفوا هنايا، هادي هي راه يلاه تباعت ب 125 مليون مغربيه، 125 الف دولار. دابا هادي واخا كتشريها كتبقى تخلص واحد les taxes عليها من العام للعام. مرة في العام تقريبا، مرة في العام كيخلصوا عليها شي 3000 دولار في العام، شي 3 ديال المليون مغربية اللي كتخلص عليها في العام. ديك 3 المليون ديالاش؟ 3 المليون ديال الطرقان هادو اللي دايزين من هنايا. وإلا عندك الاولاد، الا عندك عائلة هنايا وعندك الاولاد وهادي، كاينين هنايا حافلات ديال النقل المدرسي كيجيو حتى لهنايا كيديو لك ولادك فابور، والضو والماء وكلشي عندهم هنا الخوت، كلشي. هادو راه عايشين احسن من دوك اللي عايشين في المدينه. وبزاف ديال هاد الناس اللي ساكنين في هاد البلايص، في هاد الديور هادو كما كتشوفوهم هنايا، راه ساكنين خدامين في المدينة وكتلقاهم ساكنين هنا. ولكن صعيب الخوت، عرفتي شنو تسكن في المدينه؟ تسكن هنا وتخدم في المدينه، راه خاصك واحد تقريبا واحد 6 السوايع اللي غتبقى تمشي لك في النهار ديال الطريق، والنهار راه ما فيه والو. غتخدم 8 السوايع وغادي تضرب 6 السوايع على الطريق، ما بقى لك والو. ولكن كاين اخوتي كل فاش كيرتاح، هادشي اللي كاين. يلا الخوت، نضربو نسيقو هاد اللعيبة هادي، نغسلوها. شي والله الا كيعيب برا، والله ما ساهل. أوه. ولكن الطبيعة، والله الا الطبيعة غزالة هنا، تبارك الله. شو نهبطو نبدلو علينا، شو نهبطو نبدلو علينا، نطيبو شي طاجين. يلا، راه باقي تابعنا واحد الطاجين. تيشارجات هاد اللعيبه، خصني نمشي نشارجيها. هذه هي الحياة ديال هنايا. تسحبك هادو عطينا النعاس والراحة. هاد الناس هادو راه عندهم ال matériel وكيخدموا. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. جات الوقيته ديال الطاجين، دابا نزربو عليه مليح الطاجين في الاجواء ديال هاد العروبية هادي. يا سلام في الطبيعة هاديك. الطاجين ديالنا هو هذا. حنا المغاربة راه فين ما مشينا راه كلشي واكل شارب، الحمد لله، كلشي ضارب الطاجين مع راساتو. حنا فين ما كنمشيو كنديو معنا الطويجين ديالنا. ها هو الطاجين هذا راه جبتو من المغرب، هذا عطاتو لي الوالده، الله يرحم ليها الوالدين. الحيمات ديالنا هنايا، العطريه هذه كيقولوا لها فيكيطا، واحد العطريه زوينة كاينه هنا في ميريكان. هاد العطريه هادي زينة. عندنا هنايا الزعفران شعره، الزعفران زغبه، هذا واحد العطريه ديال المشروم. لعيبات لعيبات لعيبات، صافي خضيره ساهله ماهله. البصله هادي، بابريكا، البطاطا، خيزو، baby carrot كيقولوا له هنايا، الصغيورات. ساهل مال داكشي، غنزربو عليه من. نديرو العطريه ديالنا. كاع المغاربة هنا في ميريكان كنظن كيستعملوا هاد العطريه. هذا طاجين ميريكاني مغربي، عطريه زينة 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 زينة، تخاف منها والو. هادو المساخن، هادو كيقولوا لهم المساخن. هادي ال mushroom، mushroom هو الشامبينيون، فطر. هذا الزعفران زغبة. مغاربة الناس، تحية الناس ديال سوس، كاع المناطق اللي كيديروا هاد الزعفران زغبة. بركة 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 رشيد، بركة. راه غيبداو يديروا لك في الكومونتيرات وراك كثرتي، وراك كثرتي يا رشيد. أذواق لا تناقش الخوت، راه كله الفلفلة بابريكا كيقولوا لها بابريكا ب l'anglais. باش اخذ المليحة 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 مليحة. وبارك على دراري، راه غيقولوا لي الزويته البلية. نديرو الزويته ديالنا هنايا. بارك، تكثرش ما تكثرش، بديو بديو بديو. نشعلو البوطه ديالنا. نحطو عليها هاد الحديد هادي باش الطاجين ما يتفرقعش. نحطو الالاعب ديالنا. نسدو عليها، نبردو شوية ديال الربيع، الربيع القزبور والمعدنوس. كلشي كاين اخوتي في ميريكان، والله كلشي كاين، ما كاينينش غير الوالدين. ما تبقاش باك وامك. هاد المناطق اخوت، هاد البلاصة هادي ساكنين فيها الاكثرية هنايا الناس اللي عندهم التراكات، اللي كيصوبوا الكاميونات، اللي كيشدوا الطريق. كتلقاه ساكن في بلاصة بحال هادي، عنده المراة ديالو والوليدات ديالو هنايا، وكيمشي هو كيشد الطريق، كيضرب الطريق 3 ايام 4 ايام، كيغبر على الدار 3 ايام 4 ايام، وكيجي عاوتاني لهنا كيجلس يومين نهار وكيمشي عاوتاني. تتكاثر تلقائيا ويتم استخلاصها بعد الطاجين ديالنا يا سلام. صافي الخوت، هذا هو الطاجين ديالنا، غادي نقصيوه وغادي نمشيو نتفرجوا في داك الفيلم في داك السينما الوثائقي. يظل الزعفران في حاجة ماسة إلى تاليوين الزعفران، تحية الناس ديال تاليوين، الله يعمرها دار. ومن دوك الناس ديال الجمعيات في المغرب. هادو دوك الناس ديال التعاونيه اللي كيديروا داكشي ديال الزعفران. ساكن هادو واكلين الدق، كيضربوا تماره فابور هادو. الله يشوف من حالهم، pauvres. اسمح لي. كيتقاتلوا على طرف الخبز مساكن. هما اللي خاص الناس، الدولة والشباب والمجتمع، كلشي يتعاون معاهم، يدعمهم. صافي خوت، 16 هنا هو راه طلع. يا سلام، ويلي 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 على جلسة في الطبيعة هادي. الشمس قريبة، راه نتغداو حنايا مع 4. الله إلا يا سلام، وبصحة والراحة الخوت، بصحتكم بصحتكم. هو الغزالة هو عايشين هنا. صبر صبر، هما عايشين هنايا هادو عرام، من مدسي كتلقاهم هنا. كاين واحد الطيور مهجورين، حتى الراس يقول لي نمشي ليهم، واحد الراس يقول لي بلاش. والله ما نعرف، حتى شي نهار ونجيو نديرو عليهم فيديو. ها هما الاخرين منين جايين، ها هما. سبحان الله، عايشين في الطبيعة، ما كاينش اللي كيأذيهم. هما دايرين لهم Macy's هنايا، نمشيو ندخلو نشوفوها، نشوفو الا عندهم شي حوايج. Go, go. You go, you go. Thank Beauty before age. Thank you. No. Thank you. Go ahead. Thank you so much. Have a great day. Thank you. الله يلا الناس هنا. ما دايرين لهم مول هنا فيه كلشي. عندك كل شيء، اي حاجه تحتاجها تلقاها هنا، تقدر تلقاها هنا. تقدينا هاد البياسات هادو، راه هو ال price 34 دولار، طيحين. خديت هادي في الابيض، خديت هاد اللون، خديت هادي في هاد اللون، واحد التيشيرت في الابيض، وديت هاد الشورت هذا. الثمن عندهم هنايا رخيص، داكشي زوين معقول. ما هذا فيه، هذا هو اللي بان ليا فيه داكشي زين. شوفوا واحد القوانين. يلا الخوت، مشيو على القرى، جينا خدينا تويشيات، صدقنا في تويشيات. غادي نمشيو نخرجو من هنايا، غنسقو واصلين لشي 1000 دولار هنايا بالضحك تمشي لك. المهم اللي بغيتي كاين عندهم هنا، كلشي كلشي، الخير موجود. نمشيو في حالاتنا. يلا غنمشيو دابا لديك السينما. يلا خليكم معنا الخوت، غنوصلوا لديك السينما ونرجعو نكملوا الفيديو. المهم الخوت، سمحوا لي، راه ملي جيت كندير المونتاج للفيديوهات لقيت الفيديوهات الاخرين اللي صورت هنايا بال GoPro لقيتهم ما تصوروش. وهذا واحد من السلبيات ديال انك تبقى تصور الفيديوهات هذه، بعض المرات كتجي كتلقى الفيديوهات كاملين ما تصوروش. ولقيت هذا الفيديو اللي مصور بالدرون. المهم اخوت، هذه هي ديك السينما، كاينه هنايا في وسط، دايرينها في وسط الغابه. تقريبا راه مشينا صايقين شي ساعتين د المكانه باش بعدنا على الدار. هاد السينما هادي اخوتي كيقولوا ليها drive in movie، راه معروفه هنا في ميريكان. هاد ال plan هذا، دايرين لك السينما بحال هكا في وسط الغابه، وكتجيب الطوموبيل، كتجلس في وسط الطوموبيل ديالك، كيعطيوك واحد ال fréquence، كتدخل ديك ال fréquence في جهه الراديو عندك في الطوموبيل، كتسمع الصوت عندك في الطوموبيل. وعلى اينا الخوت، شكرا لكم بزاف على المشاهده، وشكرا لكم بزاف على 20,000 متابع. الفيديو اللي قبل انا ضحكت معكم، قلت لكم علاش ما نوصلوش لشي 20,000 متابع، و vraiment وصلتوني ليها. شكرا لكم بزاف الخوت على ال support ديالكم. واللي باقي ما تابوناش يتابونا، واللي باقي الخوت ما شافش الفيديو اللي قبل هذا يمشي يشوفو ويخلي فيه commentaire. اللي بغى يربح 100 دولار، راه داير giveaway، راه غادي يوصل داك الفيديو ل 10,000 مشاهده وغادي نديرو السحب ان شاء الله. اللي ربح معنا ديك 100 دولار بالصحه والراحه عليه. I hold.